أنت تأتي إلى البيت متأخراً دائماً. لماذا لا تصل في الوقت أبداً؟ أنا أعلم، ولكن أحيانا العمل يكون صعبا ويأخذ وقتا طويلا. هذا هو عذرك دائماً. لا تتغير أبداً. لا تقولي هذا. أنا أحاول التغير، ولكنك دائما تنتقديني. وعدتك أني سأحاول، وعليك أن تصبري. اصبري، اصبري، هذا ما أسمعه دائما منك ومن كل الناس. الوضع لا يتغير أبدا.